السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبطال البرون دفعة ثانوية عامة، أبطال تالتة ثانوي، ازيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. أتمنى نكون ذاكرنا أول درس كويس وفهمنا أول درس كويس وحلينا التدريبات واتفرجنا على حل التدريبات واشتغلنا على نفسنا قبل ما نتفرج على تاني درس. مشوارنا السنة دي طويل، ولكن بالاستعانة بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام وبحلمنا اللي احنا عايزين نوصل له بإذن الله هنوصل لأبعد الأماكن وأبعد المراحل. النهارده بإذن الله هنستكمل رحلتنا في الفصل الأول وهنشرح الدرس الثاني اللي هو وصول الحملة الفرنسية على مصر وأحداث الحملة الفرنسية في مصر حتى رحيل الحملة الفرنسية عن مصر. الدرس الأولاني كنا اتكلمنا على وضع المجتمع الفرنسي ووضع المجتمع المصري قبيل مجيء الحملة الفرنسية، وكذلك اتكلمنا على المحاولات اللي سبقت قدوم الحملة إلى مصر. دلوقتي هنتكلم على وصول الحملة حتى رحيل الحملة. هيبقى معانا الجزء الثالث اللي هنشرحه في فيديو لوحده واللي هو الآثار التي تركتها الحملة الفرنسية في مصر. يلا بينا نبدأ بالصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام ونتكلم على الدرس الثاني وهو وصول الحملة الفرنسية إلى مصر. طيب في البداية كده يا شباب، الدرس هيبدأ معايا بتحركات الحملة الفرنسية ومحاولة نابليون إن هو يقوي سلطته في مصر. بص يا سيدي، نابليون قبل ما يجي مصر كان شايف ان افضل وسيله يتواصل بها مع مصر او يسيطر بها على مصر هو ان هو يشتغل على حاجتين، والحاجتين دول كالاتي. اول حاجه يجامل الدوله العثمانيه بقدر المستطاع. يعني ايه يجامل الدوله العثمانيه؟ يعني يبتدي يحسن علاقته بالدوله العثمانيه عشان خاطر مصر معروف ان هي من الدرس اللي فات ولايه عثمانيه، فانا كنابليون جاي اسيطر على ولايه عثمانيه فمش عايز اثير غضب الدوله العثمانيه. طب يا عم ازاي؟ ما كده كده الدوله العثمانيه هتغضب. ليه هتغضب؟ لان مصر دي ملك ليها وانت جاي دلوقتي تاخد حاجه بتمتلكها الدوله العثمانيه. لكنه حاول ان هو يحسن علاقته ويجامل الدوله العثمانيه عشان ما تتدخلش الدوله العثمانيه اثناء وجوده في مصر، ويقول للدوله العثمانيه او يفهمها ان وجوده في مصر هنا مش لاجل استغلال مصر ولا حاجه، لا سمح الله، ان انا موجود عشان خاطر غايه تانية، عشان خاطر هدف تاني. مش قصدي يا دوله عثمانيه ان انا اذيكي ولا ان انا اذي مصر. فحاول نابليون ان هو يجامل الدوله العثمانيه، حاول ان هو يجامل مين؟ الدوله العثمانيه بقدر المستطاع، يعني على قد ما يقدر. في نفس الوقت هنا في كتلتين موجودين في مصر. مصر ولايه عثمانيه فاللي مسيطره عليها الدوله العثمانيه، وعندي كمان الشعب. فانا هنا لازم اجامل المصريين واقرب المصريين مني عشان خاطر هم الاشخاص اللي هتقابلني وتقاومني جوه مصر. فانا عشان خاطر اضمن السيطره الكامله على المكان ده لازم شعب المكان ده يكون بيحبني والمسؤول عن المكان ده يكون راضي عن وجودي هنا. فهنا مين المسؤول عن المكان ده؟ الدوله العثمانيه. مين الشعب اللي انا هقابله في المكان ده؟ هو الشعب المصري. فعمل نابليون على اجتذاب المصريين لصفه، يعني يقرب المصريين ليه، يحببهم فيه. ازاي بقى؟ حاول يقنع المصريين ان هو مش جاي عشان خاطر يحتل المكان خالص، لا سمح الله، برضه زي ما قلنا حاشا لله، احنا مش بتوع احتلال ولا استعمار خالص. احنا جايين ليه؟ عشان نخلصكم من حكم المماليك الظالمين اللي بيظلموكم وبينهبوا البلد. رقم 2، جايين عشان ننقل لكم انتوا الحكم، نخلي الحكم في الطبقه الوسطى زي ما عملنا في فرنسا. فنابليون هنا قال للمصريين ايه؟ انا جاي احارب المماليك الغرباء عن البلاد اللي بيستنزفوا ثروه البلاد ويظلموا اهلها. يعني انا جاي عشان خاطر احميكم واخلصكم من المماليك اللي بيسرقوكم. طب يا عم ايه علاقه المماليك بالموضوع؟ هو انت مش قايل لي ان مصر ولايه عثمانيه بيحكمها ولي عثماني؟ لكن من بعد حركه علي بك الكبير ووجود محمد ابو الدهب اللي هو من المماليك كوالي على مصر، الفتره التي تلت محمد ابو الدهب اللي احنا نهينا بيها الدرس اللي فات كانت فتره فوضى وصراع ما بين المماليك، فكانوا المماليك نفوذهم اكبر واقوى جوه مصر. فحتى الفتره اللي جانت فيها الحمله الفرنسيه على مصر كانت مصر تحت حكم ثنائي مملوكي. كان في ولي عثماني؟ كان في ولي عثماني. ليه؟ عشان مصر تابعه للدوله العثمانيه، ولكن الحكم الحقيقي كان في ايد 2 من المماليك، واحد اسمه مراد بيك وواحد اسمه ابراهيم بيك. فمصر هنا كانت تحت حكم ثنائي مملوكي، ابراهيم بيك ومراد بيك. فهنا نابليون وهو بيقول لهم يا جماعه انا جاي عشان اخلصكم من المماليك اللي بيستنزفوا ثروه البلد،
يقصد هنا ان المماليك اللي مسيطرين على البلد فعليا وبيسرقوا البلد وبياخدوا الثروه بتاعتها. كمان جاي يا مصري اعمل لك حكومه اهليه. يعني ايه حكومه اهليه؟ يعني حكومه تبقى مكونه من المصريين، اهو يكون الحكم فيها للمصريين. واحنا كمصريين في الفتره دي ما كناش نفهم الفكره دي كويس او ما نعرفش عنها حاجه. يعني ايه؟ تعالى نمشي كده تسلسل مع بعضنا عشان تفهم انا عايز اقول ايه. من اول ما مصر بقت ولايه اسلاميه على ايد مين؟ على ايد عمرو ابن العاص. الكلام ده كان في عهد مين؟ كان في عهد الخليفه او السلطان او خليفه الدوله الاسلاميه، يعني اللي هو عمر ابن الخطاب. من اول الفتره دي حاكم مصر اللي بيتولاها، مصر الولايه الاسلاميه دي، بيتم تعيينه عن طريق الخليفه. هتقول لي عن طريق عمر بن الخطاب؟ او اللي بيجي بعده، عثمان بن عفان، علي بن ابي طالب، الدوله الامويه، الدوله العباسيه، الدوله الفاطميه، الدوله الايوبيه، الدوله المملوكيه، ايا كان. حتى كان في دول مستقله زي الدوله الطولونيه والدوله الاخشيديه. فما كانش المصريين، وانا بتكلم هنا عن ابناء البلد بقى، ليهم دور في الحكم. يعني ايه ما كانش المصريين ليهم دور في الحكم؟ يعني المصري هنا كان محكوم وليس حاكم. ولما اتكلمنا بالتفاصيل المره اللي فاتت على الفرق بين قصه الحكام وقصه المحكومين، قلنا ان المصريين ما كانوش بيفكروا ان هم يشاركوا في حكم البلد، وكان بالنسبه لهم في الفكره بتاعه الانتماء لدوله اسلاميه الخروج عن الحاكم شيء حرام شرعا اصلا، شيء مش موجود في الحسبان. فانا مثلا واحد مصري اهو، اتولدت في مصر وكبرت في مصر وعايش في مصر، ما كانش في اهتمامي تماما ان انا اكون من الاشخاص اللي مسؤوله عن الحكم او اشخاص اللي ليها دور في اداره البلد، لا خالص. انا عارف ان اللي بيحكم الدوله دي او اللي بيحكم المكان ده هو شخص بيتم تعيينه عن طريق مين؟ عن طريق الوالي. الوالي ده اللي هو مين؟ نائب الخليفه. الخليفه ده اللي هو مين؟ خليفه رسول الله. فانا هنا بنتمي لما يعرف باسم القوميه الاسلاميه او القوميه الدينيه، اللي هي فكره دوله الخلافه. فانا كمصري عمري في حياتي ما شاركت في الحكم، عمري ما توليت منصب اصلا، ومش عايز اتولى منصب، او مش في رغبتي ان انا اتولى منصب. انا في رغبتي بس ان الحاكم اللي يكون موجود يكون بيحكمني بالعدل وبيديني حقي، ده بس اللي انا عايزه. لكن هل انا كمصري بتطلع ان انا اكون الحاكم؟ لا، ده ما كانش عندي. فنابليون هنا لما لعب على وتر، لعب على وتر مش ملموس عند المصريين، هم مش فاهمين عنه حاجه. اللي هو ايه؟ يا جماعه انا جاي اعمل حكومه اهليه وانقل لكم انتوا الحكم. على فكره باي ذا واي، في المناسبه يعني الثوره الفرنسيه ما كانش فيها حكم للطبقه الوسطى، لكن الطبقه الوسطى او الطبقه البرجوازيه دي شاركت في الحكم بعد الثوره الفرنسيه، بقت هي اللي متوليه الحكم. فهو جاي ينقل بعض التجارب من الثوره الفرنسيه جوه مصر، اللي هو يا مصريين تعالوا، انتوا عمركم ما شاركتوا في حكم البلد، لا ده انا هعمل حكومه انتوا كمصريين تبقوا اعضاء فيها وانتوا اللي تشاركوا في حكم البلد بتاعتكم. ودي كانت فكره جديده علينا كمصريين، واللي هي ما كانش ليها اكتذاب قوي بالنسبه للمصريين. فهنا عشان نابليون يعرف المصريين بيه ويعرفهم بقدومه، بدا يرسل منشور. يعني ايه منشور؟ زي يا جماعه الدعايه بتاعت الانتخابات كده، زي جواب، تمام؟ بدا ينزل منشور، يبعت منشور للمصريين يعبر فيه عن الاتي. فنابليون عشان يوصل المعلومه دي للمصريين اتبع فكره كده، اللي هي ايه؟ ان هو يبعت للمصريين دول منشور. المنشور ده عباره عن ايه؟ زي جواب كده او دعايه انتخابات يا جماعه، زي الورقه اللي بتتوزع على الناس عشان يقراوها ويعرفوا ايه اللي بيحصل. فنابليون قال لهم في المنشور ايه؟ اتكلم في المنشور عن ان هو جاي يقضي عن المماليك، وان مصر يا جماعه مش بتاعه المماليك، ولو هي المماليك واخدينها وراثه او واخدينها هديه من ربنا فيورونا الصك اللي مكتوب لهم او العقد اللي معاهم بالسيطره على مصر، وان انا جايه برضو انقل الحكم لمين؟ للمصريين. وفي نفس الوقت جوه المنشور ده هدد نابليون المصريين بايه؟ بان اي حد هيقف قدامي انا هحرقه او هعدمه. يعني اي قريه هتقف تقاومني انا هحرق القريه دي وانا هعدم القريه دي. هقف شويه عند المنشور ده واطلع اكتر من ناتج تعلم، بس الاول تعال نقرا كده جزء من المنشور. فالمنشور اللي بعته نابليون قبل وصول الحمله للشواطئ قال ايه؟ كان بيعبر فيه بلغه تودد. يعني ايه تودد؟ يعني بيحاول يقرب من المصريين، الا انه في نفس الوقت هدد بحرق القرى والمناطق اللي هتحاول التعرض للقوات
الفرنسيه. طيب تعالى كده نطلع كام حاجه من المنشور ده. اول حاجه مثلا، اول حاجه هنطلعها من المنشور ان المنشور من وجهه نظر مباشره هو عديم القيمه. طيب ليه عديم القيمه يا مستر؟ احنا لسه ما اتكلمناش عن اي حاجه في المنشور وشفنا المنشور نجح ولا ما نجحش. ليه انت بتقول عليه منشور عديم القيمه؟ هقول لك يا سيدي. المره اللي فاتت واحنا بنتكلم في الدرس الاولاني قلنا ان الشعب المصري كان بيعاني من الظلام والجهل. فالشعب المصري معظمه امي ما بيعرفش يقرا ويكتب. فنابليون هيبعت لهم منشور والمصريين مش هيعرفوا يقروه. فهنا المنشور مش هيبقى ليه لازمه. ليه؟ لان المنشور اللي هيتوزع على المصريين ده هم مش هيعرفوا يقراوا. مش هيعرفوا ايه؟ يقراوا. فهنا المنشور في اساسه او فكره ان هي دي لغه التودد يا نابليون اللي جت في دماغك وان انت هتسيطر بيها على المصريين هي لغه فاشله للاسف. طب تعالى نفترض ان في شخص جمع المصريين مع بعض عشان خاطر يقرا لهم المنشور ويقول لهم يا جماعه تعالوا اقرا لكم المنشور واقول لكم الناس دي جايين يقولوا ايه. قرأ لهم المنشور وهنفترض ان المصريين فهموا اصلا اللي هو بيقوله. هل المصريين مقتنعين بيه ولا مأمنين بيه؟ لا. ليه مش مأمنين بيه؟ لان هو ما عندوش رغبه في الحكم. كمصري انا ما عنديش لسه رغبه في الحكم، انا مش عايز اخرج من الاطار الديني. اللي هو ايه الاطار الديني؟ ان في خليفه والخليفه بيعين الوالي وده نظام الحكم المتبع وانا موافق بيه حتى لو انا ماليش فيه دور. فهنا اول شكل بيعبر عن المنشور ان هو هيكون منشور فاشل. ليه هيكون منشور فاشل؟ اولا المصريين غير قادرين على القراءه والكتابه فيبقى عديم القيمه. رقم 2، اول ما توصل للحمله دي هتقابل مقاومه. هتقابل مقاومه؟ هتقابل مقاومه. طبعا هنتكلم على شكل المقاومات دي عامله ازاي. بس فكره ان الحمله توصل فتقابل مقاومه فده بالنسبه لي هو تاني دليل على فشل المنشور، وهي مقاومه المصريين للحمله. ليه يا سيدي ده تاني دليل؟ لان المنشور ده لو نجح وفعلا المصريين امنوا بيه مش هتبقى فيه مقاومه اصلا. المصريين هيرحبوا بنابليون حتى لو في اختلاف اراء ما بين المصريين، ناس مؤيدين وناس معارضين ده كان هيبان. لكن ان نابليون اول ما ينزل اسكندريه فيواجه مقاومه في اول مكان هو ينزل فيه فده طبعا دليل كبير على ان المنشور ده فشل. طيب تعالى قبل ما اقول لك المقاومه هقول لك حاجه على خط سير الحمله ووصولها للاسكندريه. حمله اتحركت من ميناء فرنسي اسمه طولون. الحمله دي نابليون كان عاملها سرا. ليه؟ عارفين من المره اللي فاتت ليه؟ الهدف الاساسي هو توجيه ضربه لمين؟ لانجلترا عشان خاطر يقطع التجاره بين انجلترا والهند ويسيطر على البحر المتوسط. فالحمله نابليون عارف ومتاكد ان الاسطول الانجليزي بيراقبه. وعلى فكره معلومه بره المنهج كده، طولون دي كانت محتله من انجلترا اثناء الثوره الفرنسيه ونابليون هو اللي قدر يفك الاسر ده بعد حصار دام 5 شهور لطولون. فانجلترا مراقبه المواني دي كويس. فما الاسطول الفرنسي اتحرك من طولون اكيد الاسطول الانجليزي هو كمان عرف ان الاسطول الفرنسي اتحرك فحضر نفسه واتحرك هو كمان. وانجلترا توقعت ان وجهه نابليون تبقى مصر. فانجلترا عملت ايه؟ تحركت من عندها راحت على مين؟ على مصر. تاني نابليون اتحرك من ميناء طولون سرا راح على مين؟ على مصر. صح؟ مش صح. هو عايز يروح مصر لكنه مش هيروح مباشرة على مصر. خلي دي دلوقتي. فانجلترا مراقبة فلقت الاسطول الفرنسي اتحرك من طولون راحت مجهزها اسطولها واتحركت هي كمان وهي متوقعة ان نابليون رايح على فين؟ على مصر. راحت انجلترا راحت على مصر. راحت انجلترا على مصر ما لقتش نابليون. ما لقتش مين؟ نابليون. انجلترا نزلت مصر. يا اخوانا الحمله الفرنسيه جت؟ لا ما جاتش. لا ما جاتش يا جدع. ازاي؟ ده انا سايب نابليون في البحر المتوسط ما جاش هنا يا جدع. ما جاش والله. تروح انجلترا اللي توصل مصر ما تلاقيش نابليون تروح تدور عليه في البحر المتوسط. تقعد انجلترا
تدور على نابليون في البحر المتوسط. طب نابليون فين يا اخوانا؟ يكونش في الساونا؟ طب في الجاكوزي؟ طب بيقضي مثلا عنده سمر كورس مثلا في المانيا؟ لا، نابليون لما اتحرك عشان يضلل الاسطول الانجليزي او يتوهه، لان نابليون عارف ان انجلترا بتراقبه، راح عامل ايه؟ اتحرك من ميناء طولون الى جزيره مالطا، ثم جزيره كريت، ثم مصر. ايه ده؟ يعني ما جاش على مصر على طول؟ لا، ده كان عنده تو ستوبس، عنده مكانين هيعمل ريست فيهم. ليه؟ عشان يتوه الاسطول الانجليزي، وقد كان قدر نابليون فعلا يتوه الاسطول الانجليزي. فنابليون اللي راح على جزيره ثم جزيره، ثم اتحرك من كريت على مصر، ثم اتحرك من جزيره كريت على فين؟ على مصر. كانت انجلترا وصلت قبله ما لقيتوش، راحت لفه انجلترا وماشيه في البحر المتوسط تدور عليه، راح هو نازل على مين؟ على مصر. فقدر هنا نابليون يتملص او يتوه، بلاش مصطلحات تقيله، او مثلا يضلل او يضحك على انجلترا ويوصل على مين؟ على مصر. هيوصل نابليون على مصر ويبعت طبعا المنشور اللي اتكلمنا عليه وبتاع، وتنزل القوات الفرنسيه الاسكندريه. هتلاقي هنا ايه؟ لما وصلت الحمله الفرنسيه قرب شواطئ الاسكندريه، تفاجأ بالنبأ ده المماليك. تفاجأ. طب المماليك دول كانوا فين؟ في القاهره. يا نهار ابيض، ازاي تفاجئوا المماليك؟ فاكر اخر الدرس الاول اما قلت لك الحته دي مهمه، الفتره التي تلت حكم محمد ابو الدهب، الفتره اللي جت بعد حكم محمد ابو الدهب. طب الفتره دي مالها؟ هنا خاف. هنا مين؟ خاف المماليك، واتفاجئوا المماليك باللي حصل. لان الفتره اللي تلت محمد ابو الدهب كان فيها صراع ما بين المماليك. الصراع ده ادى لانهاك قوه المماليك واضعاف المماليك، فلم يهتموا بتحصين البلد. فرنسا لما وصلت اسكندريه نزلت على الشاطئ على طول. ليه؟ مفيش مقاومه ليها قبل ما تنزل على شواطئ الاسكندريه، مفيش تحصين للبلد، مفيش حصون، مفيش ابراج مراقبه، لان المماليك مش شاغلين بالهم بده، المماليك شاغلين بالهم بالصراع ما بينهم وبين بعضهم. طيب فتفاجئوا تفاجئوا ان فرنسا وصلت، والمماليك في الحاله دي ما بيملكوش القوه الكافيه ان هم يوقفوا مين؟ فرنسا. لدرجه كمان ان المماليك في الفتره دي ما كانوش سايبين قوه في اسكندريه تتصدى للحمله الفرنسيه، فالمماليك كانوا فين؟ كانوا في القاهره. هم مين اللي هيقاوم الحمله في اسكندريه؟ اللي هيقاوم الحمله في اسكندريه هي اهالي الاسكندريه. اهالي الاسكندريه؟ اهالي الاسكندريه هم اللي هيقفوا ويقاوموا الحمله دي فين؟ في اسكندريه. طيب الاهالي دي، الاهالي اللي هتقف تقاوم، في فرق ما بين مقاومه الاهالي وما بين مقاومه مين؟ الجيش. يعني ايه؟ الجيش بيبقى جيش منظم مدرب عسكريا مع سلاح. اما الاهالي اللي عنده سلاح في البيت بينزل بيه، اللي عنده بقى شومه، اللي عنده طاسه، اللي عنده مفرمه لحمه، اللي عنده البتاعه بتاعت البيتزا دي، اللي عنده شو عصايه، سنجه، ايا كان نوع السلاح ايه، انزل يا باشا يلا. في ايه؟ في خناقه شوارع مع الحمله الفرنسيه. فطبيعي الكفه هنا مش متكافئه تماما. فطبيعي الكفه هنا ما بين الاثنين مش متكافئه تماما. ليه؟ لان فرنسا جايه بجيش، جيش منظم، جيش قوي. اما المصريين هي عباره عن مجموعه اهالي معاهم اللي قدروا يجمعوه من سلاح وهيقفوا يقاوموا بيه. طيب فهنا دي اول مقاومه هتقابلها الحمله في مصر، هي مقاومه اهالي الاسكندريه بقياده حاكم الاسكندريه اسمه محمد كريم. طيب المقاومه دي هل هتقدر توصل رساله للفرنسيين؟ لكنها مش هتقدر تتصدى للفرنسيين. ايه الرساله اللي هتوصلها للفرنسيين؟ ان المنشور يا جماعه ملوش لازمه، وده احنا قلناه ان المنشور ايه؟ ملوش لازمه، وان انت يا حمله يا فرنسيه هتتعبي في مصر. ليه هتتعب في مصر؟ لان من اول دقيقه للحمله في مقاومه، هم لو الحمله قعدت شويه كمان هيبقى في مقاومه اكتر واكتر واكتر، فده معروف. فمن اول دقيقه في ايه؟ مقاومه. ده رقم واحد. طب رقم اتنين، الحمله هتقضي على المقاومه؟ وهتثبت هي كمان وجهه نظرها اللي قالتها في المنشور، اللي هي ايه؟ انا هحرق اي حد يقف قدامي، هقتل اي حد يقف قدامي. فهتعمل انجلترا، هتعمل انا اسف فرنسا في المقاومه دي، هتقوم بقتل محمد كريم باعدامه، يعني ماشي، رميا بالرصاص. ليه؟
عشان تثبت وجهه نظر المنشور. انا قلت في المنشور ان اي حد هيقف قدامي انا هعدمه. انا ايه؟ هعدمه. فعشان كده هتجيب محمد قريم قائد المقاومه دي وتعدمه بعد ما تقضي على المقاومه بكل سهوله. لكن معنى قضائها على المقاومه مش معنى كده ان هي حياتها في مصر هتبقى سهله، لا، ده معناه ان حياتها في مصر هتبقى مليانه متاعب، لان المنشور ما جابش نتيجه وان الشعب المصري رافض وجودنا. نراجع تاني مع بعض سريعا كده، نطلع من هنا نواتج تعلم. ان المماليك اهتموا بالصراع ما بينهم وما بين بعضهم وما اهتموش بتحصين البلد. المماليك كانوا مهتمين بمصالحهم الشخصيه، مش مهتمين ان هم يامنوا البلد، مش متوقعين ان يبقى في خطر خارجي. المماليك مقطوعين الصله عن الخارج، فما يعرفوش شكل الصراع اللي موجود في اوروبا دلوقتي. المماليك ما كانوش اقوياء كفايه وما كانوش متطورين كفايه للوقوف امام الغزو الخارجي اللي ممكن يجي من بره. فعشان كده قلنا لك فيما بينهم فلم يواجهوا اهتماما الى تحصين حدود البلد. هنا بنتكلم على مين؟ المماليك اللي اهلكتهم النزاعات الداخليه وما حصنوش. ورغم الكلام ده الا ان الحمله الفرنسيه هتواجه الكثير من المتاعب والمقاومه منذ يومها الاول. واحنا قلنا اول مقاومه اللي هي مقاومه اهالي الاسكندريه للحمله. طب الاهالي كانوا بزعامه حاكم المدينه اللي هو السيد محمد كريم. ولكن طبعا الحمله استطاعت الاستيلاء على الاسكندريه واعتقال محمد كريم، والذي اعدم رميا بالرصاص بعد كده في سبتمبر 78. واحنا عارفين هو اتعدم ليه رميا بالرصاص، لاثبات وجهه نظر الحمله او لاثبات صحه كلام المنشور، وان انا يا جماعه هفعل مش هتكلم. ده اللي عايزه توصله لنا فرنسا، وفي نفس الوقت احنا وصلنا لها وجهه نظرنا اللي هي ان احنا مش متقبلين وجودكم، والمنشور ده بالنسبه لنا ملوش اي 30 لازمه، لان معظمنا ولا هو بيعرف يقرا ولا قرأوا، وحتى لو حد قرأه لنا احنا مش موافقين عليه. بعد اعدام محمد كريم الحمله طبعا مش هتفضل واقفه. امال الحمله هتعمل ايه؟ هتقعد؟ لا طبعا الحمله هتبتدي تتحرك، تكمل، تسيطر على مركز الحكم. يعني ايه تسيطر على مركز الحكم؟ بص يا سيدي، لو افترضنا ان هذه هي خريطه مصر العظيمه، ماشي؟ دي كده يا سيدي خريطه مصر. بص بقى، ركز معايا. الحمله دلوقتي فين؟ في الاسكندريه اللي هي هنا. حمله سيطرت على اهالي الاسكندريه. طب بعد ما سيطرت على المقاومه بتاعتهم وسيطرت على اسكندريه، هتكمل طريقها لمركز الحكم. فين مركز الحكم؟ اهو. فين المنطقه دي؟ المنطقه دي ايه؟ القاهره. حلو. فالحمله دي هتبتدي تمشي في اتجاه مين؟ القاهره. ولكن الحمله اللي ماشيه في اتجاه القاهره هتواجه مقاومه. هتواجه ايه؟ مقاومه. هل هي بقى مقاومه؟ هل مقاومه اهالي تاني؟ لا، مقاومه الناس اللي اتفاجئت بقدوم الحمله. هو مين اللي اتفاجئ بقدوم الحمله؟ المماليك. فالمماليك هيكونوا قاعدين فين؟ في القاهره. فالمماليك هيتحركوا من القاهره عشان يواجهوا الحمله. عشان يواجهوا الايه؟ الحمله. بالمناسبه الحمله كانت بتمشي بمحاذاه البحر والنهر. بمحاذاه البحر والنهر، وهنقول دلوقتي ليه، لان ده من نواتج التعلم بتاعتنا. فهيتقابلوا هنا في المكان ده اللي هو جيش المماليك وجيش الحمله الفرنسيه. المكان ده اسمه ايه؟ اسمه شبرخيت. وشبرخيت حاليا اللي هي في محافظه البحيره. فهتتقابل الحمله الفرنسيه، حمله طبعا بقياده قائدها اللي هو نابليون، ضد المماليك في مدينه شبرخيت بقياده قائد المماليك اللي هو مراد بيك. وايه اللي هيحصل؟ هتحصل ما بين المماليك وما بين الحمله الفرنسيه معركه شبرخيت. معركه شبرخيت هي من اسهل المعارك اللي هياخدها الفرنسيين. ليه من اسهل المعارك؟ المماليك لسه ناس بدائيه جدا جدا في اساليب القتال. لسه بيعتمدوا على الفروسيه، لسه بيعتمدوا على الاساليب القديمه والعتيقه في القتال. اما الحمله الفرنسيه معها طبعا جيش مدرب كويس قوي، معها اسلحه حديثه، معها مدافع، فهتقدر تقضي على قوات المماليك بكل سهوله. فهنا مراد بيك هياخد اللي يتبقى معاه من قوات وهيتقهقر الى الخلف. يعني ايه يتقهقر؟ يعني يرجع لورا. فيرجع لورا كده ويقف هنا عند منطقه اسمها امبابه.
ليه هيقف عند منطقه اسمها امبابه؟ عشان يدافع عن القاهره. عشان يدافع عن ايه؟ عن القاهره. الحمله طبعا هتتقدم الى الامام وتوصل لحد امبابه وتدخل مع المماليك في معركه تانية اللي هي معركه امبابه. المعركه دي بقياده مين؟ نابليون اكيد قائد للحمله الفرنسيه. اما المماليك كان بقياده مراد بيك، ومعاه طبعا الحاكم الثاني اللي هو ابراهيم بيك. ونفس نتيجه بالظبط المعركه الاولى بتاعت شبرخيت هي نفس نتيجه معركه امبابه. يعني ما فيش حاجه هتتغير، لان اساليب القتال بتاعت المماليك هي اللي هو ايه؟ الاعتماد على الفروسيه والاساليب القديمه للقتال. اما الفرنسيين مدافع، جيش حديث، فدخلوا الفرنسيين دكوا المماليك في امبابه. يعني هزموهم برضه بكل سهوله. فعم مراد بيك ده هياخد المتبقي معاه من المماليك ويهرب على الصعيد. اما ابراهيم بيك ده هياخد معاه الوالي العثماني. ايه ده، هو كان في والي عثماني؟ قولوا له الحمد لله على السلامه بقى. هياخد معاه الوالي العثماني ويهربوا هما الاثنين على بلاد الايه؟ الشام. وتدخل الحمله الفرنسيه القاهره بكل سهوله. تعال نراجع مع بعض تاني المعركتين ونطلع من المعركتين نواتج تعلم. اول حاجه اللي هي معركه ايه؟ شبرخيت. معركه شبرخيت زي ما قلت لك الحمله الفرنسيه كانت بتسير بايه؟ بمحاذاه الساحل. يعني ايه بمحاذاه الساحل؟ يعني جنب الميه، جنب شواطئ البحر المتوسط او جنب شواطئ نهر النيل اللي هو الفرع بتاع رشيد. ليه؟ عشان تستفاد من قوه الاسطول الفرنسي. يعني ايه الاسطول الفرنسي؟ يعني ايه قوه الاسطول الفرنسي؟ لما جت الحمله يا جماعه على مصر، الحمله دي بتيجي بسفن، والسفن دي بتبقى مجهزه للقتال، بيبقى فيها مدافع وفيها طبعا معدات وفيها حاجات كتير قوي. فالاسطول وهو واقف وانا ماشي بيبقى ماشي جنب الاسطول، موجود جنب ايه؟ الاسطول، عشان لو احتجت اي امدادات او اي قصف او اي ضرب او اي مساعده في المعركه هستفاد من وجود مين؟ الاسطول. طيب ليه المماليك اتهزموا في موقعة شبرخيت؟ لان المماليك اعتمدوا زي ما اتفقنا على الفروسيه واساليب القتال القديمه، عكس الحمله الفرنسيه اللي اعتمدت على الاساليب الحديثه. طب تقدمت الحمله نحو القاهره والمماليك وقفوا ودافعوا عن القاهره فين؟ في امبابه، وحصلت نفس النتيجه. ليه حصلت نفس النتيجه؟ لان نفس الدوافع ونفس العوامل ما اتغيرتش. المماليك معاهم اساليب قديمه، جيش ضعيف، اما الفرنسيين معاهم اساليب حديثه وقتال حديث ومعدات حديثه زي المدافع، بالاضافه للاستفاده من قوه الاسطول. طيب خد بالك ان اول التقاء عسكري بين الحمله وجيش داخل مصر او بين الحمله والمماليك داخل مصر كانت موقعة شبرخيت. وخد بالك من دي كمان، ان الحمله دخلت الى القاهره بعد موقعة مين؟ امبابه. لم تدخل الحمله الفرنسيه الى العاصمه الا بعد الانتصار في موقعة امبابه. وده اللي احنا هنشوفه هنا، هو اللي احنا لسه قايلينه دلوقتي. القوات الفرنسيه وصلت زحفها نحو القاهره، وفي طريقها لقت مقاومه من المماليك. فين؟ التقت بقوات مراد بيك عند شبرخيت. فين؟ في البحيره. طب النتائج المعركه يا بارون، ما انت بارون وانا بارون بس انا البارون الكبير، انتوا كلكم بارونات صغنونه. طب نتائج المعركه يا بارون ايه؟ هزيمه المماليك وتقهقر مراد بيك جنوبا. قلنا تقهقر يعني رجع لايه؟ لورا عشان يدافع عن القاهره، ورابط عند امبابه يعني وقف او استعد عند ايه؟ امبابه. فتحصل بعد كده المعركه اللي بعدها اللي هي موقعة مين؟ امبابه. نجح الفرنسيين في هزيمه المماليك، ففر يعني هرب مراد بيك الى الصعيد، وابراهيم بيك ومعاه الوالي العثماني راحوا على بلاد الايه؟ الشام. ودخل نابليون وقواته القاهره بسهوله بعد ما بقاش فيها اي حد يدافع عنها. فهنا ما دخلش نابليون الى القاهره الا بعد موقعة امبابه.
لما نابليون دخل القاهره بدا يبعت قواته لجميع انحاء مصر عشان خاطر يسيطر على مصر. ولكن هيحصل حدث بعد دخول نابليون القاهره هيكون حدث مؤثر جدا في مصير الحمله الفرنسيه، بل هيكون هو بدايه النهايه او السبب الاهم في فشل الحمله الفرنسيه على مصر. ايه بقى الحدث المهم ده؟ الحدث ده هو موقعة أبي قير البحرية. بص يا سيدي، تعال احكي لك حاجة او ارجعك لحاجة انا كنت لسه بحكيها. ايه بقى الحاجة اللي انا كنت لسه بحكيها؟ كنت قلت لك ونابليون جاي مصر كان عارف ان انجلترا بتراقبه كويس، وان انجلترا بالامارة سبقته على مصر. فلو قلنا مثلا ادي مصر، حلو، وادي نابليون لما جه طبعا ساب الاسطول بتاعه في ميه الاسكندريه. وكنت قلت لك ان انجلترا جت سبقته على مين؟ على الاسكندريه، وقالت يا جماعه هو نابليون جه فرنسا جت؟ لا ما جاتش. فانجلترا رجعت تدور عليه في البحر المتوسط. كان هو خطته في التضليل نجحت ووصل مصر وقدر يوصل لحد القاهره ويسيطر على مين؟ على القاهره بعد موقعه امبابه. لكن انجلترا لما دورت في البحر المتوسط وما لقيتش نابليون، قالت لما ارجع ابص عليه تاني في مصر يمكن يكون وصل من طريق تاني. فجه الاسطول الانجليزي يبص على نابليون في مصر، لقى الاسطول الفرنسي واقف في شواطئ البحر المتوسط بتاعه مصر. يقوم الاسطول الانجليزي واقف قصاده كده ومدمر الاسطول الفرنسي بالكامل في موقعة عرفت باسم ابي قير البحريه. طب ليه بنسمي الموقعة دي هي بداية النهاية للحملة الفرنسية جوه مصر؟ أولاً الموقعة كانت بقيادة نيلسون قائد الأسطول الإنجليزي، وقدر إن هو يحطم ويغرق الأسطول الفرنسي في خليج أبو قير. ليه بنقول عليها بقى بداية النهاية؟ عشان أسباب كتير أوي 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 أوي، وهترجعنا لأسباب قدوم الحملة الفرنسية لمصر. الحملة الفرنسية كانت جاية ليه؟ عشان تقطع طريق التجاره اللي بين انجلترا وبين الهند، صح؟ وتحرم انجلترا من مستعمراتها وتسيطر على طريق التجاره ده، لان انجلترا مسيطره على طريق التجاره بتاع راس رجاء الصالح. طب تعالى نشوف ايه النتائج اللي حصلت من الحمله دي، ولو طلعنا نتائج من هنا هنطلع نتائج كتير قوي من المعركه دي او من الهزيمه دي. رقم واحد، اول حاجه هي حصار انجلترا شواطئ البحر المتوسط وتوقف التجارة الخارجية وحصار الحملة داخل مصر. يعني ايه؟ انجلترا حصرت شواطئ البحر المتوسط، بقت انجلترا هي اللي مسيطرة وهي اللي مأمنة طريق التجارة بتاعها. طيب انجلترا كمان محاصرة فرنسا جوه مصر، يعني الحملة لو عايزة تمشي من مصر مش هتعرف تمشي. كمان مصر ما بقتش عارفه تعمل تجاره خارجيه. طيب رقم 2، حرمان الحمله من السيطره على البحر المتوسط ومن اي امدادات لها. يعني ايه؟ حمله دلوقتي بقت جوه مصر محرومه من اي امدادات ممكن تجي لها من فرنسا. ليه؟ لان انجلترا واقفه في النص، وكمان الحمله فشل بالنسبه لها هدف اساسي ومهم وهو السيطره على البحر المتوسط، لان انجلترا هي اللي بقت مسيطره على البحر المتوسط. عشان كده بنعتبر ان المعركه دي هي بدايه النهايه للحمله الفرنسيه في مصر، وهي سبب اساسي ومهم في فشل الحمله الفرنسيه على مصر. طيب تعال نبص كده. الاسطول الانجليزي زي ما قلنا بقياده نيلسون واسطول الحمله الفرنسيه. نتائج المعركه دي ايه؟ هو اغراق اسطول الحمله الفرنسيه في خليج ابو قير، مما ترتب عليه: 1، القضاء على امال فرنسا في بسط سيطرتها على البحر المتوسط وحرمان الحمله من امدادات فرنسا لها. شوف انا قلت لك نتائج ازيد زي حصار مصر من جهه الشمال، توقف تجاره مصر الخارجيه، سيطره انجلترا على طريق التجاره. كده انجلترا ما بقتش مسيطره على طريق البحر المتوسط بس، لا ده معاه كمان راس الرجاء الصالح.
فشلت حاجات كتير قوي بالنسبه لفرنسا نتيجه الهزيمه في المعركه دي. طيب نابليون قال والله انا برضه مفيش حاجه هتوقفني، انا لسه موجود في مصر وانا محتاج اسيطر على بقيه مصر. فهيتجه نابليون للصعيد. ليه؟ عشان خاطر كان في واحد في معركه امبابه خد المماليك معاه وهرب على الصعيد. الواحد ده كان مين؟ اللي هو مراد بيك. فعم مراد بيك هو والمماليك اللي معاه كانوا بيهددوا التحرك والملاحه في نهر النيل، يعني مرور السفن الفرنسيه في نهر النيل، لان نهر النيل يا جماعه كان اسهل وسيله نقل في مصر زمان. زمان ما كانش فيه مثلا عربيات، ما كانش فيه مثلا قطوره في الفتره دي، فاسهل وسيله نقل كانت الوسيله النيليه. فهنا المماليك بيقدروا يقطعوا نهر النيل في اي مكان هم عايزينه، فده هيؤدي لخطوره على المصالح الفرنسيه. فبالتالي نابليون راح على الصعيد بسبب خطوره مراد بيك والمماليك على الملاحه في نهر النيل. فنابليون هنا هيقدم عرض لمراد بيك، هيعرض عليه حكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي. يعني ايه؟ نابليون هيقعد مع مراد يقول له يا مراد تعالى احكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي، يعني انت هتبقى حاكم الصعيد ولكن هتبقى بتاخد الاوامر من فرنسا او بتتابع اوامرك مع فرنسا. مراد بيك هيبقى عنده ازدواجيه معايير في الموقف ده، وهنقول الازدواجيه دي قدام شويه. بس خلينا دلوقتي في موقفنا الحالي ان مراد بيك هيرفض طلب نابليون ده. هيرفض ايه؟ طلب نابليون. فهتدور ما بينهم المعارك، وبالطبيعي او بالتالي هيحصل ايه؟ هينتصر مين؟ نابليون. فهنا نابليون هيقدر يقضي على قوة المماليك اللي في الصعيد بقيادة مراد بيك، ولكن نابليون هيفشل في السيطرة على الصعيد او القضاء على مقاومة اهالي الصعيد. بالراحة كده خد بالك عشان تبقى انت فاهم. عندك هنا ده الصعيد. الصعيد هنا كان فيه مقاومتين، واحدة بتاعت قوات المماليك بقيادة مراد، ودي نابليون قضى عليها. اما التانية بتاعت اهالي الصعيد، ودي نابليون هيفشل في القضاء عليها. طب ليه يا مستر؟ اقول لك ليه. مراد بيك هو راجل عسكري، فلما بيشتبك في قتال بيشتبك في قتال منظم ضد الفرنسيين. واي قتال منظم ضد الفرنسيين يعني جيش يا جماعه واقف صفوف قدام الجيش واقف صفوف. اي قتال منظم ما بين الفرنسيين وما بين ايا كان ايه موجود في مصر زي المماليك او اي جيش، الغلبه هتبقى للفرنسيين. الفرنسيين هينتصروا، معاهم اسلحه احدث، معاهم اساليب احدث عسكريا، فيقدروا ينتصروا. اما الاهالي لما بداوا يواجهوا نابليون عرفوا حجمهم كويس قوي. وما تعرف حجمك ده هيسمح لك ان انت تحقق اللي انت عايزه، لما تعرف امكانياتك وتتصرف في حدود امكانياتك. فالاهالي هيعملوا ايه؟ هيستخدموا اسلوب مختلف من المقاومه. هم متاكدين ان هم لو وقفوا قدام نابليون جيش لجيش هيخسروا، ونابليون هيقدر يقضي عليهم. فعملوا ايه الاهالي؟ اتبعوا نوع تاني من المقاومه ضد الحمله الفرنسيه، واستغلوا العوامل الطبيعيه والغير الطبيعيه لمقاومه الحمله. كمان هيستغلوا جهل الحمله بجغرافيه مصر وبارض مصر. فيعملوا ايه اهل الصعيد؟ بص يا سيدي، انهكت قوات الحمله الفرنسيه وفشلت في اخضاع اهل الصعيد. ليه؟ لان استمرت المقاومه بتاعتهم حوالي 10 اشهر. حوالي 10 شهور هتستمر مقاومه الصعيد، وهتفشل قوات الحمله الفرنسيه في السيطره عليهم. ليه يا سيدي؟ عشان اكتر من عامل. زي ايه يا مستر؟ زي واحد، معرفه اهالي الصعيد امكانياتهم، خليك فاكر الكلام ده كويس، واستغلالها. طب ليه كمان؟ استغلالهم، جهل الحملة بجغرافية مصر بجانب اعتمادهم على بعض العوامل الخارجية. طب تعال نشوف ايه الاسباب اللي ادت لفشل مقاومة الصعيد او فشل الفرنسيين في السيطرة على مقاومة الصعيد. رقم واحد، طول وادي النيل. وادي النيل في مصر طويل، فاحنا كصعيد نقدر نستخدم المقاومة بتاعتنا بشكل رأسي وليس بشكل افقي. يعني ايه؟ يعني انا اقدر استخدم وادي النيل ده كله في المقاومة،
بدل ما اقف كده بالعرض واخسر من مره واحده، لا انا هقوم بايه؟ بالطول. فانا هستغل ان وادي النيل بتاعي طويل. رقم 2، تعاون بعض قوات المماليك اللي خسرت مع مراد بيك، هربت وتعاونت مع اهالي الصعيد، فسلموهم سلاح، سلموهم معدات يستخدموها في القتال. رقم 3، مجيء قوه من الجزيره العربيه وانضمامها للمقاومه. اللي هي فين الجزيره العربيه؟ يعني في قوه عدت البحر الاحمر من هنا ودخلت مصر وانضمت للمقاومه. ورقم 4 وهي الاهم، اتباع الاهالي حرب المناوشات والمعارك المتفرقه. يعني ايه حرب المناوشات والمعارك المتفرقه؟ يعني الكر والفر، اضرب واجري. ده اللي انا فهمته لك دلوقتي، ان احنا كاهالي مش هنعرف نقف قدام فرنسا، فرنسا هتغلبنا. فانا بعمل ايه؟ اروح اضرب فرنسا واجري من فرنسا، وارجع تاني اضرب فرنسا واجري من فرنسا. فده انهك القوات الفرنسيه مع استغلال طول وادي النيل. فهنا عندي اكتر من ناتج تعلم، اللي هو ايه؟ لو بصيت هلاقي ان 1، استغلال الاهالي جغرافيه مصر مع استغلال الاهالي جهل الفرنسيين بطبيعه مصر او الجغرافيه بتاعت مصر. رقم 3، انضمام القوات الخارجيه للمقاومه. رقم 4، دي كلها حاجات استغليناها، اتباع حرب تناسب امكانيات الاهالي. اللي هي ايه حرب اللي تناسب امكانيات الاهالي؟ الحرب المناسبه ليا هي حرب الكر والفر، ان انا هضرب وهجري. فبالتالي او بناء عليه فشل نابليون في السيطره على مقاومه اهالي الصعيد، واستمرت حوالي 10 شهور. تعال نشوف بقى الاحداث هتتنقل من الصعيد للقاهره. تعال نعرف هيحصل ايه في القاهره. هل القاهره في الحاله دي هتغير؟ هتقول يا جماعه ما احنا لازم برضو يبقى لنا ايه؟ تدخل، لازم يبقى لنا صوره. فهتحصل ثوره القاهره الاولى في اكتوبر 1798. الثوره دي كانت بقياده الازهر الشريف، اللي هو المكان اللي كان بيجمع، لو نفتكر في الدرس الاولاني، الطبقه الوسطى اللي هو المشايخ والعلماء. الثوره دي قامت في القاهره. خلال الثوره دي تم قتل الحاكم الفرنسي لمدينه القاهره. طبعا اشتعلت الثوره، حصلت فيها اشتباكات، اتقتل الحاكم اللي معينه نابليون اللي هو الفرنسي لمدينه الايه؟ القاهره. ثم انتقلت الثوره من القاهره الى الاقاليم. ده خلى الفرنسيين يستخدموا الشده والعنف والقمع والارهاب لاخماد الثوره او للقضاء على الثوره. فالفرنسيين لما المتظاهرين زادوا وانتقلت الثوره للاقاليم، استخدموا معاها العنف عشان خاطر يقضوا على الثوره دي. ده ادى لايه؟ لاعدام العديد من الثائرين. ناس كتير قوي من اللي كانت مشاركه في الثوره تم اعدامها. وتم اقتحام القوات الفرنسيه للجامع الازهر، والنقطه دي مهمه. ليه؟ لان الجامع الازهر زي ما احنا عارفين الشعب كان متدين وبيؤمن بفكره القوميه الدينيه او القوميه الاسلاميه. فاقتحام الفرنسيين للجامع الازهر بالخيول ده ادى لايه؟ لاثاره واهانه الشعور الديني عند المصريين. المصريين حسوا باهانه كبيره جدا ليهم نتيجه اللي عملوه الفرنسيين في الجامع الازهر. في الحاله دي او بعد ثوره القاهره الاولى او اول تحرك للمصريين ضد الفرنسيين في القاهره، خد بالك انا اتكلمت على مقاومه اهالي في الاسكندريه، اتكلمت على معارك خاضوها المماليك ضد الفرنسيين، اتكلمت على مقاومه اهالي الصعيد ضد الفرنسيين، لكن التحرك هنا طلع منين؟ من قلب القاهره. فهنا ده شكل من اشكال المقاومه يثبت ايضا فشل منشور نابليون وفشل نابليون في اجتذاب المصريين لايه؟ لصفه. طيب بعد كده هيحصل تحالف ما بين، وركز كده، من اعضاء التحالف عثمانيين، انجليز، روس. الله، هو مش روسيا والدوله العثمانيه الدرس اللي فات كانوا بيحاربوا بعض الفتره اللي استغلها علي بيك الكبير عشان خاطر يعمل حركه استقلاليه؟ لكن روسيا والدوله العثمانيه دلوقتي تحالفوا ليه؟ عشان خاطر يخرجوا نابليون من مصر. عشان يخرجوا نابليون منين؟ من مصر.
فهنا المصالح او العلاقات السياسيه دايما بتبقى متغيره وفقا للوضع المناسب ليا دلوقتي، وفقا لمصلحتي دلوقتي. انا مثلا مصلحتي دلوقتي اكون حليف عدوي، مفيش مشكله. طب انا مصلحتي دلوقتي تبقى ان انا حارب عدوي، برضه مفيش مشكله. هي دي السياسه او هو ده التفكير في الوقت ده. فخد بالك دايما علاقه الدوله العثمانيه وروسيا هتتسم بالتباين او بالاختلاف او بالتناقض بشكل مستمر. طيب التحالف ده حصل ليه؟ لاخراج فرنسا من مصر عن طريق ارسال حملتين، واحده بريه عن طريق بلاد الشام، واحده بحريه عن طريق الاسكندريه. وهنا خد نابليون قرار ان هو يعمل حمله فرنسيه على الشام لمواجهه الحمله البريه اللي جايه له عن طريق بلاد الشام. فهلاقي هنا التحالف ده عمل حملتين، واحده بريه تيجي عن طريق الشام، واحده بحريه هتيجي عن طريق الاسكندريه. فنابليون شاف ان البريه هتقدر توصل الاول، فخرج نابليون الى بلاد الشام عشان يواجه الجيش العثماني او يواجه الحمله البريه. يبقى سبب خروج نابليون للشام هو رغبته في القضاء على الحمله البريه اللي جايه تخرجه منين؟ من مصر. نابليون هيخرج لبلاد الشام ويبدا يسيطر على بلاد الشام مدينه تلو الاخرى لحد ما يوصل لمدينه اسمها عكا. تعال بقى اوصف لك شكل عكا دي كان عامل ازاي. بص يا صديقي، هنفترض ان هنا كده مصر، ماشي، ده البحر الاحمر، من هنا كده بلاد الشام، وفي المنطقه دي هي مدينه عكا. مدينه عكا عباره عن مدينه ساحليه في فلسطين دلوقتي، بص على البحر وحواليها هنا سور. طيب تعال نشوف شويه عوامل موجوده. مين موجود في البحر المتوسط ومسيطر عليه؟ ممتاز، هو الاسطول الانجليزي. طيب في حاله الحرب لما بروح مدينه والمدينه بترفض تستسلم، انا بعمل ايه؟ كجيش مهاجم انا بعمل حاجه اسمها حصار، وده اللي هيعمله هنا نابليون على عكا. نابليون هيقوم بحصار عكا. ليه؟ عشان يطالبها بالاستسلام او ان هي تفتح ابوابها ليه. طيب الحصار ده بيبقى الغايه منه حاجتين، هو منع وصول الامدادات الى المدينه. يعني ايه منع وصول الامدادات للمدينه؟ يعني يمنع عنهم اكل، شرب، علاج، اي احتياجات ما تخشش المدينه. طيب حلو. نابليون اثناء الحصار ده هيفشل في دخول عكا. ليه؟ بسبب اكتر من عامل. اول عامل، شايفين السور ده؟ كان قوي، اللي هي قوه اسوار عكا. طيب ايه كمان؟ اهالي عكا اللي عايشين جوه كانوا شجعان او استبسال اهالي عكا في المقاومه. يعني ايه استبسال؟ يعني اهالي عكا كانوا شجعان جدا في مقاومه الحمله دي، ما خافوش، بقياده والي عكا اسمه احمد باشا الجزار. اسمه احمد باشا الايه؟ الجزار، اللي هو تحسه من المطريه، بس هو كان والي عكا اسمه احمد باشا الجزار. فاهالي عكا كانوا شجعان جدا في مقاومه الحمله الفرنسيه من الداخل، وما استسلموش بقياده الوالي بتاعها. في حاجه ثالثه بقى وكانت السبب الاساسي في فشل نابليون، وهي الناس دي، الاسطول الانجليزي. ليه؟ لان الاسطول الانجليزي كان بيوفر اللي حارم نابليون عكا منه، اللي هو ايه؟ الامدادات عن طريق البحر. يعني الاسطول الانجليزي بيقول لي عكا عايزه اكل خدي، عايزه ميه خدي، عايزه سلاح خدي، بس كملي فين؟ في المقاومه. فهنا نابليون هيفشل في دخول عكا، ولكنه هينجح في القضاء على الحمله البريه اللي جايه عن طريق بلاد الايه؟ الشام. فهينجح نابليون في القضاء على الحمله البريه اللي جايه عن طريق بلاد الشام، ولكنه هيفشل في دخول عكا، فهتفشل حمله نابليون على الشام، وهيضطر ان هو يرجع تاني لمصر. اثناء عوده نابليون لمصر او عند وصوله لمصر هيعرف ان الحمله البحريه وصلت فين؟ الاسكندريه. فهيروح نابليون بالجيش بتاعه ويشتبك مع الحمله البحريه في موقعة اسمها ابي قير، ولكن المره دي ايه بقى؟ البريه. طب ليه نابليون مش هيلحقهم في البحر؟ لان يا حبيبي نابليون معهوش اسطول دلوقتي. فنابليون هيستناهم ينزلوا على الارض ويدخل معاهم في معركه اسمها ابي قير البريه في 1799 وينتصر نابليون. ففي الحاله دي
يقضي نابليون على الحمله كمان البحريه. يبقى هنا نابليون خلص من خطر التحالف اللي كان معمول ضده، اللي هو بتاع الدوله العثمانيه وروسيا وانجلترا. ليه؟ لانه هيتصدى للحمله البريه في الشام رغم فشله في حمله الشام، وهيتصدى للحمله البحريه بعد الانتصار في موقعة بقير البريه على الجيش العثماني. بعد الحاله دي هيرحل نابليون الى فرنسا نتيجه مواجهه فرنسا مشاكل دوليه خصوصا مع حكومه النمسا، ويسيب الحمله في قياده تاني قائد للحمله الفرنسيه وهو كليبر. تعال نشوف بس اللي احنا قلناه. هنا نابليون هيوصل لعكا وهيفشل في دخولها بسبب حصانتها واستبسال اهلها. حصانتها اللي هو قوه اسوارها، استبسال اهلها يعني شجاعه اهلها بقياده وليها احمد الجزار مع معاونه الاسطول الانجليزي ليها زي ما وريتك كده على الخريطه. طب فنابليون هيقرر العوده للقاهره، واول ما يوصل اليها هيجي له نبأ ان الاسطول العثماني اللي هي الحمله البحريه وصلت ابو قير، فيروح لهم ويهزمهم في يوليو 99، ويرحل نابليون سرا الى فرنسا عشان فرنسا بتواجه مشاكل مع النمسا وحلفائها، وهيسيب مصر او الحمله في قياده كليبر. كليبر هيكون مختلف تماما عن نابليون، هيكون متاكد ان الحمله الفرنسيه اللي جوه مصر دي فشلت. جاله منين التاكد ده؟ بص يا سيدي، عندي مقاومه مصريين، مقاومه مماليك، مقاومه انجليز، مقاومه عثمانيين، عندي حصار جوه مصر، صعوبه في الامدادات، قله في عدد الجيش. كل دي عوامل تثبت لي ان الحمله فشلت. يعني واحد، تناقص عدد جنود الحمله. هو نابليون مش خسر جنود في بلاد الشام وخسر في موقعة بقير البحريه وخسر في شبرخيط وخسر في جنود مش المعركه في امبابه وخسر كمان في بقير البريه، فجنود الحمله عددهم قل. طب ليه ما نزودهمش؟ لان الحمله متحاصره جوه مصر فما فيش جنود هتجيله. كمان الدوله العثمانيه عماله تبعت حملات لمصر اللي هي مقاومه العثمانيين المستمره. كمان مقاومه المماليك مع ثورات المصريين اللي هي مقاومه المماليك ومقاومه المصريين. فانا عندي مقاومه من انجلترا، من العثمانيين، من المماليك، من المصريين. ونتيجه لكل المقاومات وكل عوامل الفشل اللي حوالين الحمله دي، هيفكر كليبر ازاي ينقذ ما تبقى من الحمله او ما تبقى من ماء وجه فرنسا. فهيعمل ايه؟ كليبر هيعرض على السلطان العثماني وقائد الاسطول الانجليزي في البحر المتوسط اللي هو نيلسون خروج الحمله الفرنسيه. هيقول لهم بقول لكم ايه؟ مش انتوا عايزين نمشي من مصر؟ انا موافق ان انا امشي من مصر، بس انا عندي شرطين بساط. همشي على نفقه الدوله العثمانيه وبكامل العتاد والسلاح بتاعي. يعني بعت للسلطان العثماني والاسطول الانجليزي اللي هو بقياده نيلسون ان انا مستعد كفرنسا اخد الحمله بتاعتي وامشي، بس همشي على نفقه الدوله العثمانيه على حسابهم، هم اللي هيتحملوا تكاليف الرحيل، وكمان بكامل العده والسلاح بتوعي فيما عرف باسم معاهده العريش 1800. طيب المعاهده دي هيوافق عليها السلطان العثماني. بص كده معايا، مصر اهي، والسلطان العثماني هيوافق على المعاهده دي وهيقول لكليبر والله انا موافق جدا. وبناء عليه كليبر هيسمح للقوات العثمانيه ان هي تدخل من بلاد الشام لمين؟ لمصر، وتبدا القوات العثمانيه كمان تجمع الضرايب من المصريين من الاماكن اللي هي عماله تخشها. ليه؟ عشان خلاص مصر هترجع تاني ولايه عثمانيه. ولكن اللي هيرفض المعاهده دي هو نيلسون قائد الاسطول الانجليزي. هيقولوا لا والله انا مش موافق على المعاهده دي. لو فرنسا عايزه تمشي من مصر تمشي كأسرى حرب، يعني يا باشا تسلم سلاحك وانا كلبشك كده وهينك واذلك واعمل لك مذله دوليه وارحلك. الامر اللي هيرفضه مين؟ كليبر. بعد ما سمح للقوات العثمانيه ان هي تدخل مصر وتلم ضرائب، هيقوم كليبر بمحاربه وطرد القوات العثمانيه مره تانيه لبلاد الشام نتيجه لفشل معاهده العريش. طيب يجي يقول لك هنا مين السبب الاساسي في الفشل؟ هي طبعا الاسطول الانجليزي او انجلترا. فيجي يقول لك برضه ساهمت انجلترا في اطاله مده بقاء الحمله الفرنسيه جوه مصر؟ لان لو انجلترا كانت وافقت كانت الحمله رحلت. طيب ليه كليبر سمح للقوات العثمانيه ان هي تخش تلم ضرائب؟ لان انا دلوقتي في حاله
معاهده وفي حاله صلح. ولما فشلت كليبر طرد القوات العثمانيه بره مصر، فبالتالي فشلت معاهده العريش نتيجه تدخل خارجي او نتيجه رفض الاسطول الانجليزي. في الحاله دي المصريين هيستغلوا الاوضاع، وان كليبر عايز يمشي ويقوموا بثوره القاهره الثانيه في مارس 1800. دي صفار مش خمسات، بس هي ظاهره كده خمسات. فالمصريين هيهاجموا معسكرات الفرنسيين، ولكن هتستطيع القوات الفرنسيه اخماد الثوره دي عن طريق برضه استخدام الشده والعنف. ولكن الثوره دي كانت شبيهه لثوره القاهره الاولى، اللي هو ايه؟ هتنتقل برضه للاقاليم وللصعيد. ولكن كليبر هيتفق مع مراد بيك على حكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي مقابل اخماد الثوره، وهنا مراد بيك هيوافق. ودي الازدواجيه اللي انا كلمتك عليها من شويه. قلت لك مراد بيك لما نابليون عرض عليه رفض ان هو يحكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي، فنابليون حاربه وهزمه. مراد بيك لما كليبر عرض عليه يحكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي مقابل اخماد الثوره، مراد بيك هيوافق وهيخمد الثوره وهيحكم الصعيد تحت الاشراف الفرنسي. وهنا دي ازدواجيه راي او قرار او اختلاف في القرار عند مراد بيك ما بين نابليون وما بين كليبر. فطبعا هيتفق مراد بيك مع كليبر او مع الفرنسيين لاخماد ثوره الصعيد مقابل ان هو يحكم الصعيد، وهتفشل ثوره القاهره الثانيه او هيتم اخماد ثوره القاهره الثانيه. بعدها هيتم قتل كليبر على يد شاب سوري يدعى سليمان الحلبي، وهو احد طلاب الازهر الشريف، اللي هيقوم بقتل كليبر او التخلص من كليبر عشان يتولى قياده الحمله اقدم ضابط في الحمله اللي هو مينو، واللي كان جاي مختلف تماما عن كليبر وافكاره شبيهه لافكار نابليون، واللي شايف ان الحمله ما فشلتش ولا حاجه، لا ده شايف ان هو المفروض يقعد في مصر. يعني مينو كان جاي مختلف تماما عن كليبر، ينوي للاقامه في مصر، وعنده مشروع كبير بنسميه او بيعرف بمشروع مينو العظيم لتحويل مصر الى مستعمره فرنسيه، عشان يحول مصر لمستعمره ايه؟ فرنسيه. فعنده مشروع اصلاحي في كل المجالات، زراعه، صناعه، تجاره، تعليم. فعنده مشروع مشتمل لكل المجالات، صحه، قضاء. انا هطور مصر دي وهخليها مستعمره فرنسيه محترمه. ولكن انجلترا هتبعت اسطول جديد، الدوله العثمانيه هتبعت اسطول جديد، وهيتوحد مع الدوله العثمانيه المماليك. ودي اول مره يحصل وحده في المقاومه ما بين الاثنين. يعني اول مره نتكلم ان الدوله العثمانيه تتحد مع المماليك، هم طول عمرهم في مناوشات ما بينهم وبين بعضهم. اول مره هيتحدوا الاثنين مع بعض مع تجدد ثورات المصريين. ده هيخلي الحمله الفرنسيه ما تقدرش تقاوم تاني، ويقدر يخش الجيش العثماني الى القاهره، فتضطر الحمله الفرنسيه ان هي ترحل من مصر سنه 1801 اللي هو 18 سبتمبر 1801. ركز معايا في الرحيل تاني. انجلترا هتبعت اسطول جديد لابو قير، اسطول داعم للاسطول اللي موجود، وهينضم اليها الجيش العثماني، وينضم اليها زعماء المماليك. وده ما كانش بيحصل. اول مره يتحد العثمانيين والمماليك في القتال او في المقاومه ضد الحمله الفرنسيه، وهيقدروا يخشوا القاهره. ومش هتقدر قوات الحمله الفرنسيه ان هي تقاوم تاني، فهتستسلم وترحل من مصر في 18 سبتمبر 1801 عشان تكتب فصل لنهايه الحمله الفرنسيه على مصر. بص يا سيدي الفاضل، كده احنا خلصنا درس الثاني او شرح الدرس الثاني بتفاصيله. تعال نحل شويه اسئله صغننين عشان خاطر نطبق على الدرس ده، او تدريب كده عشان خاطر اعرفك بنحل ازاي، عشان وانت بتحل بقيه الواجب لوحدك تبقى عارف الحل بيتحل ازاي، وعارف احنا بنحلل الاسئله ازاي. يلا بينا. اول سؤال معايا بيقول لي: فشل نابليون في تحقيق ما يعبر عنه مضمون النص المقابل لعده عوامل، يعد ابرزها ايه؟ يعني نابليون فشل ان هو يحقق اللي بيعبر عنه النص اللي قدامنا ده بسبب عده عوامل، وابرزها ايه؟ بيقول لي: جاء نابليون على راس حملته قائلا: ساستعمر مصر واستورد الفنانين والعمال من جميع الانواع، وان 6 سنوات تكفيني للذهاب الى الهند لو صارت الامور سيرا طيبا. يعني انا هحتل مصر واسيطر عليها، و6 سنوات هم يا دوبك كفايه يخلوني اوصل لحد الهند
واعمل الهدف الاساسي اللي انا جاي عشانه للحمله. فهنا بيقول لي نابليون فشل ان هو يحقق القصه دي بسبب عده عوامل، كان اهمها ايه؟ هل مواجهه المصريين لنابليون في الاسكندريه؟ لا طبعا. ليه لا؟ لان نابليون قضى على مواجهه المصريين في الاسكندريه. طيب فشل نابليون في السيطره على الصعيد؟ برضه لا. طب ليه يا مستر لا؟ لان نابليون يعني اول حمله بشكل عام هتقدر تسيطر على الصعيد فيما بعد عن طريق ان مراد بيك هيحكمها تحت الاشراف الفرنسي في عهد كليبر. طب هل التفوق الانجليزي في موقعة ابي قير ولا اندلاع ثوره القاهره الاولى من الازهر؟ الثوره برضه هيتم القضاء عليها، فالاجابه طبعا هي التفوق الانجليزي في موقعة ابي قير. ليه؟ التفوق الانجليزي ده هيحمي نابليون من البحر المتوسط، وده كان الهدف الاساسي لنابليون عشان خاطر يسيطر على الهند. طيب السؤال الثاني بيقول لي ورد بكتاب مبادئ الحرب لنابليون العبارة المقابلة والتي قام بتطبيقها خلال الحملة الفرنسية على مصر تجاه قادة المماليك فين؟ طب ايه هي العبارة؟ طبقا للظروف المواتية يجب على المرء تعديل خططه. يعني الانسان وفقا للظروف اللي حواليه هيعدل الخطة بتاعته زي ما هتناسب الظروف. طب نابليون عمل القصة دي امتى؟ هل وهو في اسكندرية؟ لا، نابليون دخل قضى على المقاومة في اسكندرية بشكل مباشر. طب هل وهو في شبرخيت؟ برضه قضى على المماليك في ثواني، وفي امبابة قضى على المماليك. فالإجابة طبعا هي د أو الصعيد، لما حاول يخلي مراد بيك يحكمها تحت الإشراف الفرنسي فرفض، فوفقا للرفض ده قام بقتال مراد بيك وهزيمته واتجه للسيطرة هو على الصعيد. سؤال 3 بيقول لي ساعدت الطبيعة الجغرافية في التغلب على الأسلحة الحديثة. الطبيعة الجغرافية، الكلمة دي أنا قلتها وإحنا في الشرح لو اتفرجت على الشرح كويس. إيه هي الطبيعة الجغرافية؟ زي طول وادي النيل وعدم إدراك الفرنسيين لجغرافية مصر. تحققت العبارة أثناء معارك نابليون فين؟ فهنا ده سؤال مباشر، فطبعا الإجابة هتبقى الصعيد. طيب سؤال 4 بيقول لي انقسم الجيش الفرنسي بعد موقعة أبي قير البحرية إلى فريقين. الفريق الأول من أنصار الخروج من مصر، والثاني من أنصار البقاء في مصر واستكمال أعمال نابليون. نستدل من خلال دراساتنا للحملة أنه يمكن القول أن فشل محاولات أصحاب الرأي الأول جاء نتيجة إيه؟ يعني إيه؟ في رأيين يا جماعة بعد هزيمة فرنسا في موقعة أبي قير البحرية. أول رأي بيقول لي نخرج من مصر، وتاني رأي بيقول لي إيه؟ لا نقعد نكمل في مصر. فهنا بيقول لي فشل أصحاب أول رأي اللي هو بيقولوا نخرج من مصر نتيجة إيه؟ طبعا محاولة الخروج من مصر كانت في عهد كليبر اللي هو معاهدة العريش، اللي هي فشلت نتيجة رفض الأسطول الإنجليزي معاهدة العريش وطلب رحيل الفرنسيين كأسرى حرب. طب تعال نشوف الاختيارات. بيقول لي تحكم إنجلترا في بحريات المنطقة، ولا ميل حكومة فرنسا لأصحاب الرأي الثاني، ولا رفض الدولة العثمانية تحقيق مطالبهم، ولا التحالف بين قوات المماليك والعثمانيين. وطبعا الإجابة الصح هتبقى ألف، وهي تحكم إنجلترا في بحريات المنطقة بسبب الأسطول الإنجليزي اللي كان واقف ومحاصر شواطئ البحر المتوسط، فده ما يسمحش لأن الأسطول الفرنسي أو الحملة الفرنسية تخرج منين؟ من مصر. السؤال اللي بعده بيقول لي بقى مقاومة الإسكندرية ثورة القاهرة الأولى، مقاومة الصعيد ثورة القاهرة الثانية. يتجلى العامل المشترك المؤثر في هذه الأحداث أثناء الحملة الفرنسية على مصر في إيه؟ مقاومة الإسكندرية ثورة القاهرة الأولى، مقاومة الصعيد ثورة القاهرة الثانية. كل دول العنصر الرئيسي فيهم كانوا الأهالي أو المصريين شاركوا في كل ده. فهنا بيقول لي العنصر الرئيسي كان مين؟ التأثر بنتائج موقعة أبي قير البحرية طبعا ما لهاش علاقة، لأن في مقاومة للإسكندرية ومقاومة أهل الصعيد كانت قبل ده. طيب عنصر المقاومة الوطني ولا بروز دور العلماء الأزهر ولا عنصر المقاومة الرئيسي؟ الإجابة طبعا د هي عنصر المقاومة الرئيسي، رغم إن هي شبيهة الجيم، لكن الأهالي هم عنصر المقاومة الرئيسي في القصة دي. ما كانش لسه برز دور العلماء أو علماء الأزهر أو ما شاركوش إلا في ثورة القاهرة الأولى. طب السؤال اللي بعد كده بيقول لي يدل أول صدام عسكري واجهته الحملة الفرنسية، هنا بيتكلم على أول صدام، عند نزولها مصر على عدة أمور يخرج عنها إيه؟ طيب أول صدام عسكري واجهته الحملة الفرنسية لما نزلت مصر، يدل أول صدام واجهته عند نزولها مصر على عدة أمور يخرج عنها إيه؟ حاجة واحدة، قدرة الدولة العثمانية على حماية ولاياتها. الدولة العثمانية أصلا ما شاركتش
في القتال في اول صدام ولا حاجه. عجز السلطه الحاكمه عن اداء مهمها، لا طبعا ده جوه القصه، لان المماليك ما قدروش يتصدوا. رفض الظهير الشعبي للمنشور الفرنسي، تمام، ده فعلا حصل، ما خرجش عنها ولا حاجه، لا ده المصريين قاوموا في الاسكندريه والمماليك قاوموا في شبرخيط. اختفاء دور حكام الاقاليم في مواجهه الحمله، لا المماليك جم واجهوا. فالاجابه طبعا هتبقى الف، هي قدره الدوله العثمانيه على حمايه ولاياتها، لان الدوله العثمانيه كانت تاركه مصر دون حمايه. طيب السؤال اللي بعد كده 7. ادى عجز الدوله العثمانيه عن اخراج الحمله الفرنسيه من مصر الى. عجز الدوله العثمانيه عن اخراج الحمله الفرنسيه ده ادى لايه؟ ان الدوله العثمانيه مش قادره تخرج الحمله الفرنسيه، ده خلى يحصل ايه؟ تدمير الانجليز للاسطول الفرنسي في ابي قير، ولا تحالف المماليك مع الفرنسيين ضد العثمانيين؟ طبعا ده ما حصلش. تحالف المماليك مع الفرنسيين ضد العثمانيين، قبول التفاهمات السياسيه مع كليبر، ولا استقرار احوال الحمله الفرنسيه في مصر؟ وطبعا الاستقرار ده ما حصلش، والاجابه طبعا هتبقى ب، وهي قبول التفاهمات السياسيه مع كليبر، لان الدوله العثمانيه مش قادره تخرج فرنسا من مصر، فاضطرت ان هي تقبل بالتفاوض مع كليبر. سؤال 8 بيقول لي من خلال الصوره التي امامك، ده صوره لمقاومه مدينه عكا وفشل نابليون في دخولها، العامل الخارجي الذي ادى الى هذا الفشل هو ايه؟ ان نابليون مش عارف يخش عكا. هل هو استبسال الاهالي المدينه في الدفاع، ولا مساعده الدوله العثمانيه لاهالي عكا؟ الدوله العثمانيه ما ساعدتهمش. الدعم المقدم من الاسطول البريطاني، ولا سوء تقدير امكانيات الطرف الاخر؟ طيب العامل الرئيسي اللي ادى لفشل نابليون في دخول عكا طبعا هو الدعم المقدم من الاسطول البريطاني، ان ازاي بريطانيا قدمت مساعدات لاهالي عكا. السؤال اللي بعد كده بيقول لي كان كل بيت قلعه بذاتها. كل بيت كان عباره عن قلعه. نستنتج من مضمون العباره السابقه التي وصف بها نابليون اهالي الاسكندريه على ايه؟ نابليون لما جه يوصف اهالي الاسكندريه قال ان كل بيت كان عباره عن قلعه، ده ويدل طبعا عن شده المقاومه او بساله المصريين في المقاومه. فهنا بيقول لي ده يدل على التنسيق بين المماليك والمصريين، ما كانش فيه تنسيق تماما. الخبره العسكريه للمصريين ما كانش عندهم خبره برضه يا جماعه. طب كثره التحصينات بالمدينه، وده برضه مش حقيقي. شده مقاومه المصريين طبعا صح. ليه؟ لان نابليون عظم من دورهم. سؤال 10 يؤكد مضمون النص المقابل حرص نابليون على إني ما قدمت إليكم إلا لأخلص حقكم من يد الظالمين، وإنني أكثر من المماليك إيمانا، أعبد الله سبحانه وتعالى وأحترم نبيه والقرآن العظيم، وإن جميع الناس متساوين عند الله، وإن الشيء الذي يفرقهم عن بعضهم هو العقل والفضائل والعلوم فقط، وإنه إذا كانت الأرض المصرية التزاما للمماليك فليرون الحجة التي كتبها الله لهم. وده اللي أنا وصفته وإحنا بنتكلم لما قلت نابليون قال لو ربنا كاتب للمماليك دي عقد يورونا العقد ده. ليه؟ لأن أرض مصر مش ملكهم. فالمضمون ده يؤكد، مضمون النص ده يعني يؤكد على حرص نابليون على إيه؟ تمسك بمبادئ الشريعة الإسلامية؟ لأ. نابليون قال لهم أنا بعبد ربنا زيكم. إيقاع الفرقة بين المصريين والعثمانيين؟ لأ، لأنه هنا ما جابش سيرة العثمانيين. التخلص من المماليك كهيئة حاكمة، ولا تغيير تبعية مصر السياسية؟ طبعا مش تغيير تبعية مصر السياسية، هو التخلص من المماليك كهيئة حاكمة، لأنه هو قال لهم بشكل مباشر أنا جاي أحارب المماليك.